هي unique. عندي واحد المشكل. مالك؟ واحد البارفان كنت كنشريه ديما وكان عزيز عليا، ولكن مؤخرا بات ليا بحال الريحة ديالو تبدلات و حسيت بحال وقيلا داك اللي كنشري من عندو نصب عليا ولا شي حاجة. لا لا لا، عرفت القضية. هذه الشركة اللي انت كتشري فيها واحد 95% دارت la reformulation ديال البارفان، كتسمى la reformulation. هاد la reformulation انه بدلوا la formule الاساسية اللي انت كانت كتعجبك وكانت كتسطيك. وهذا المشكل ماشي غير انت. فاش كنت كندير l'étude de marché كنعرف les consommateurs شنو باغيين، لقيت الغراق كيعانيو من المشكل. السبب الاساسي هو انه في la formule ديال البارفان واحد من les ingrédients ولا les matières premières الاساسيين، les ingrédients clés، تبدل. يعني يحيدوه في خطر جابوه في بلاصة واحد اخر، يتبدل la source ديالو. par exemple واحد البارفان اللي انت عزيز عليك فيه l'ingrédient clé ديالو هو la lavande مثلا، الخزامه. ديك الخزامه كتجي من واحد البلد معين. هذيك الخزامه حيت من داك البلد معين عندها واحد الريحة معينة. الشركة اللي انت كتشري منها سالا لهم stock واحد الوقيته، هذاك البلد مبقاش عنده ديك الخزامه، مبقاش كيصدرها. هي ما لقات ما دير، ما قدر، عندها جوج خيارات: يا انها تحبس البارفان ما تبقاش تخرج غيتقطع هنا فين تلقى البارفان تقطعو، يا انها هي ما ساخيش بالفلوس باقا باغا تزيد تدخل مثلا الفلوس، كتقلب على خزامة من بلد واحد اخر وكتعاود تخدم بها la formule. ونفس l'ingrédient من جوج ديال البلدان، جوج ديال les origines مختلفين، راه عندهم جوج ديال الروايح مختلفين وغيكون التاثير ديالهم على la formule مختلفين. هذا هو السبب. يعني ديك ال vendeur ديالك راه ما نصبش عليك، هذا ما كاين. سير صلاة لي في راسك.